ازيكم عاملين ايه واهلا بيكم في قناه جونتوس. النهارده هنصور لعبه جديده وفيديو جديد. فقبل ما اللعبه تبتدي دوس انزل اقفل وقف الفيديو، انزل دوس اشتراك ولايك وفعل زر التنبيهات، ولو ما كنتش تشترك اشترك وفعل زر التنبيهات. معلش قلتها تاني مرتين. المهم خلونا دلوقتي نبتدي اللعبه. طبعا دي لعبه زي كده ان انا وقعت من طياره، وطبعا بقى ايه في خشبة واقع عليها، فالمفروض ببتدي من خشبة صغيرة وابني قرية او زي بيت كده على المية بالخشبة دي. طبعا انتوا عارفين ان الخشب بيطفو. المهم عشان ما اطولش عليكم خلونا ندوس بلاي، ودي الحكاية بتاعت القصة. فالمفروض الطيارة وقعت بينا في المية، ودوت انا، وطبعا اجزاء من الطياره. انا صحيت مسكت الخطاف، حدفت الخطاف، بعد كده بقى تبتدي اللعبه. طبعا في قروش هتهاجمنا، فعلشان كده هتلاقوا ان في صوره قروش طالعه في اللعبه، يعني لان في قروش هتهاجمنا. طبعا احنا في بحر، فانتوا عارفين قروش وهنا ده كده بيعلمني يعني حاجات. طبعا انا متعلم، بس هو انا لازم اعمل زي ما هو بيقول. طبعا المفروض دلوقتي احنا نكس. ما انا عارف ان انا المفروض بس انا كنت قلت انا يا جماعه اللعبه دي قبل كده. في سمكه قرش اهو. نكست، ندوس هنا، ندوس هنا، ندوس هنا كده، ندوس هنا كده، ندوس هنا، ندوس هنا، وندوس كده. علشان كل ده علشان نعمل شبكة صيد، او بيقول لي انت محتاج فلوس علشان تعمل دي. طب خلاص بقى ما دام انا محتاج فلوس، خلينا في حاجات هناك. انا في صندوق هناك ورا، بس متهيألي محتاجة يا جماعة جزيرة هناك. ايوه في صندوق جبته، كسبت خشب ومش ملحقتش اشوف. ملحقت بس جبتها. تعالوا نشوف كده النواحي التانية. في صناديق هناك. خلونا نجيب اول صندوق جبته. استنوا ندوس هنا بسرعة يا جماعة. لما باجي اصطاد حتى يعني ليش حاجة صح؟ في هنا حاجات، والحاجات دي بقى ربنا نعوض فيها بقى المرة الجاية. نجيب الخشبة دي. في سمكة قرش عمالة تطوف حواليا دلوقتي، وانا معايا هنا بيقول لي انا معايا كام كوين. عايزين نشوف كده بقى ينفع معانا فلوس نعمل البتاع. معايا لسه 3. طب نزودهم ازاي؟ لازم ندفع فلوس حقيقية علشان لا يعني. شكرا. طب هو انا لو عايز اكل اجيب فلوس، طب انا اجيب فلوس منين في اللعبة؟ الاكل بتاعي قرب يخلص. طب انا لو عملت كده، انا معايا شنطة ضغط يعني نقدر نشرب. دلوقتي عايزين نشرب ازاي؟ عايزين ناكل. احنا محتاجين 10 كوين. طبعا محتاجين هدوم. ديت المفروض الشخصية بتاعتنا. دوت خشب صح؟ مش هينفع. طب انا مش فاهم اي حاجة في اللعبة. طب نشوف مثلا هنا دي اللي احنا كنا فاتحينه.
نشوف هنا ما ينفعش نفتحها، معلش حاجة. انا الاكل بتاعي بينقص، ناقص النص علشان هو المفروض 8 كمان مش فاهم. المفروض دلوقتي نقعد نصطاد في خشب. نطلع اي حاجة. مش عارف اصطاد بتاع دوت. اصطاد. مش عارف. في صندوق هنا نجيب، كان في اي حاجة. في مش عارف. احنا معانا واحد من دوت، محتاجين 4 ورقة من ديت. احنا محتاجين الورق دوت، يبقى احنا مهمتنا دلوقتي ان احنا نجيب الورق دوت. طب نجيبه ازاي؟ متهيألي ان هو دوت. لا، هو اللي هناك دوت اللي عامل مش عارفة، هي بعيدة عن بعيدة. لازم ندفع فلوس. احنا محتاجين 2 من الورق دوت. الورق دوت بيتعمل ازاي؟ انا معايا حاجات، يعني انا معايا 10 من 2، بس ما ينفعش اعمل الحاجات دي. ماشي نعمل كده تمام. طورنا حاجة من الحاجات بتاعتنا. عايزين ايه مش بس كده. خلينا دوت يعني اطول ولا ايه؟ انا مش فاهم. لا ايه في كده. خلينا اطول. نروح نعمل كده. ما اعرفش يا جماعه هل فلوسنا كترت. لسه معانا واحده. ايوه فهمت. يعني انا اعمل اللي انا عايزه وبعد كده يعني انا احط ديت كده واشرب كده واشرب. واو فهمت يا جماعه. دلوقتي مثلا نعمل دوت كده. طب اوكي دلوقتي بقى في اول حاجة انا فهمتها. نقدر نصطاد سمكة دلوقتي. نيكست ندوس هنا، ندوس هنا، ندوس على ديت، ندوس كده. يا جماعة عملنا. ندوس هنا. طيب ماشي. طبعا الحلقة دي هتطول شوية بس علشان تكونوا عارفين هتطول. قلنا نيكست. دلوقتي بقى ندوس هنا، ندوس هنا، ندوس هنا،
طب حلو كويس، اكتسبنا خبرة في اللعبة. اوكي لا شكرا. هنا هو دلوقتي بيقول لي هات الحاجات ديت، بيقول لي جمع دوت. دلوقتي بقى اعمل ايه؟ بيقول لي ندوس هنا. بص يا جماعه انا بنتعلم كده حاجات جديده في اللعبه. نكمل يعني. بس كده دلوقتي لازم نجمع خشب تاني علشان نعمل الحاجات دي. نيكست تهيألي هيقول لنا على الحاجات. شو نعمل كده نشوف الخريطة. شايفين يا جماعة القرش اللي تحتي ده منظر رعب. هرجع لكم يا جماعة بعد ما البتاع ما يحمل. اوكي يا جماعة نكون خلصنا حلقتنا، والبتاع خد وقت شوية ما بين ما يحمل، فنكون نكمل بقى الحلقة الجاية. بس كده نكون خلصنا حلقتنا، وكان معاكم جون تويز. فمتنسوش الاشتراك وتفعيل زر التنبيهات علشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديدة. بس كان معاكم جون تويز، سلام.